إن أجمل طائر بالعالم هو طائر التوراكو، ويسمى بصاحب التاج الجميل، ويعيش في جنوب شرق أفريقيا، وهو من الأنواع التي تعيش في تجمعات منعزلة في بوروندي، مالاوي، موزمبيق، زيمبابوي وتنزانيا. تضم عائلة توراكو 18 نوعا مختلفا من الطيور التي تنافس بعضها البعض جمالا، وتتغذى كل طيور توراكو على الفواكه، وفي بعض الأحيان على الحشرات الصغيرة والقواقع والرخويات. يصل طول توراكو من أقصاه إلى أقصاه حوالي 45 سنتيمترا، ويزن تقريبا حوالي 380 جراما، وهو بذلك طائر متوسط الحجم نسبيا. يتميز توراكو بمختلف أنواعه بألوانه الزاهية المبهجة كالأخضر، الأزرق وحتى الوردي. يستخدم توراكو كطائر أليف في المنازل، لكن ليس له انتشار فيها لأنه يحتاج مساحة كبيرة للطيران، ولا تعتاد أغلب طيور توراكو التواصل مع البشر، لذا قد تصبح عدوانية في